السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مواليد برج الجدي وكارت اليوم لكم هو كارت التسع عملات. مولود برج الجدي، أنت على وشك بداية من اليوم الدخول في حالة نجاحات مالية كبيرة وتحقيق نجاحات مالية تعادل 90% من طموحاتك المالية. يعني بداية وفرة مالية على وشك الحصول لك أو الحدوث لك في حياتك، سيحدث بعدها تحقيق لأهدافك البعيدة والكثير من المساعدة والعلاقات التي ستعينك على تحقيق كل ما تريد. ما تنسوش المتابعة والاشتراك. شكرا لكم.